دايما لما بتكلم عن موضوع تعقيم الحيوانات في الشارع بلاقي نوعية الكومنتات اللي هو حسبي الله ونعم الوكيل فيكو، انتوا كده هتكونوا سبب ان الحيوانات دي تنقرض، انتوا بتعملوا حاجة مين صرح لكم بيها، او الجديدة بقى بلاغ للنائب العام. مع ان احنا كمجتمع توقعت ان احنا خلاص تعدينا مرحلة ان احنا نحكم على حل علمي وانساني ان هو جريمة، لكن انا مصممة اني اشرح تاني برضه. فكرة انك تقارن الحيوان بانسان اصلا دي لوحدها غلط، لان ببساطة احنا كبني ادمين عندنا القدرة على اتخاذ القرارات بعقلية ومنطقية، لكن هما الحيوانات قراراتهم مبنية على الغريزة فقط. طيب لو قلبنا الموقف زي ما بتقولوا، ليه الست المتجوزة مش بتحمل كل 9 شهور؟ ليه في عندنا موانع حمل؟ ليه عندنا القدرة ان احنا نعمل كنترول لعدد البني ادمين اللي بنجيبهم في الدنيا بناء على البيئة اللي هيعيشوا فيها وقدرتنا ان احنا نديهم العيشة اللي هم يستاهلوها؟ مش برضو التحكم في غريزة ربنا اوجدها فينا ضد الفطرة، ولا هي على الحيوانات بس؟ الحيوانات بقى ما تعرفش تاخد قرار انها تتجوز وتحمل وتخلف امتى. الحيوانات بتتجوز وتخلف بناء على غريزة، مش بناء على مشاعر أمومة وأبوة وحلم. احنا امتى هنجيب حتة العيل اللي هيبقى دكتور ولا مهندس؟ هي غريزة بيلبوا غرضها وقت وجودها، وإلا ما كناش لقينا الكلب بيتجوز بنته أو القط بيتجوز مامته. هل بقى في المثال ده ينفع إن احنا نقلب الآية ونقارن نفسنا بالحيوانات؟ الحيوانات ما بقوش عايشين في البيئة الطبيعية اللي ربنا خلقهم فيها، هما فجأة بقوا عايشين وسط أسفلت وعربيات وأكل من الزبالة اللي في الآخر بنحط لهم فيه سم عشان يموتوا. الحيوانات لو عندهم المقدرة إن هما يحكموا على الظروف اللي حواليهم وياخدوا قرار إن هما يخلفوا ولا لأ، أراهن كل حد ضد التعقيم إن هما هيرفضوا ومش هيخلفوا بسبب إن الظروف اللي اتوجدوا فيها مش مناسبة إن هما يعيشوا فيها. And guess what؟ البيئة اللي مش مناسبة دي البني آدمين هما السبب فيها. كان ممكن أقولك خلينا نسيبهم زي ما ربنا خلقهم وهم عايشين وسطينا، واللي يعيش يعيش واللي يموت يموت. بس إذا كان احنا كبني آدمين غيرنا طبيعة الأرض اللي ربنا خلقنا فيها، يعني احنا دلوقتي ما بقيناش عايشين في بيوت من الشجر والخوص، ولا كل واحد عنده الحمار بتاعه تحت بيته عشان يوصلوا مشاويره. احنا تقدمنا وغيرنا من البيئة الطبيعية اللي الحيوانات عايشين فيها. فازاي بقى متخيلين ان الحيوانات هتعيش في التغيير ده بطبيعتها عادي؟ التعقيم كل ما اتعمل بشكل أوسع وأسرع تأثيره هيبان، والناس هتبطل تشتكي من الكلاب وتقتلهم. بالنسبة بقى لموضوع الانقراض ان احنا كده هنكون سبب في ان الكلاب اللي في الدنيا كلها تنقرض، مبدئيا ده عمره ما هيحصل لسببين مهمين جدا. اول سبب ان احنا بنطالب بتعقيم الكلاب اللي موجودة في الاماكن السكنية فقط. يعني انا مش هقعد اجري في الصحراء وسط الكلاب كلها عشان اعقمها، احنا بنعقم الكلاب اللي موجودة وسط العماير اللي كتر تكاثرها وانجابها بيؤدي ان الناس يأذوهم او الناس كمان تتأذي. الكلاب لما تيجي تحمي نفسها بتيجي ورا الناس وبتعضهم، فساعتها الناس هيعملوا ايه؟ هيحطوا لهم السم في الاكل او يضربوهم بالنار زي ما بيحصل على طول. انتوا واقفين لما بتلاقوا الكلام ده بيحصل؟ بتقعدوا تحاسبينه بس على الناس اللي بيقتلوهم؟ بس هل بتقدموا حل؟ جملة ان احنا نقول خلوا الحيوانات تعيش براحتها وسطينا دي جملة سلبية تماما، لانك ولا بتساعد الحيوانات ولا بتحل مشاكل البني ادمين. تاني سبب بقى ان في احصائية اتعملت من سنتين ان عدد الكلاب حول العالم وصل لرقم 900 مليون كلب. انتوا متخيلين الرقم؟ انتوا عايزين تفهموني بقى ان احنا بالكتير لو قدرنا ان احنا نعقم 1,000,000 كلب في الدنيا كده احنا هنؤدي لانقراض الحيوانات؟ مجهوداتنا في التعقيم اقل بكتير من عدد تكاثر الكلاب والقطط في الشارع. الرقم كبير لدرجة ان احنا عقلنا ما يقدرش يتخيل حجم المشكلة قد ايه. لما الكلاب اللي في الشارع تتعقم وتعيش عمرها اللي ربنا كاتبه لها اللي هو حوالي من 10 ل 15 سنة، بعد ما يموتوا هيجي مكانهم كلاب تانية اللي بتتكاثر براحتها في البرية بعيدة عن السكن. فالسؤال هنا، لما انت تبقى عارف ان الكلاب في الشارع بتتسم وتتقتل وتتضرب بالنار بسبب كتر عددها، فالافضل عندك ان هي تموت الموتات البشعة دي ولا انها تتعقم وتعيش في امان وسلام؟ واحب افكر الناس المعترضة ان حتى لو انتوا كملتوا اعتراض احنا مش هنبطل نعقم الحيوانات في الشارع عشان مصلحتهم.